السلام عليكم، مرحبا بكم معنا اليوم في حصة أخرى من حصص مجزوءة الإنتاج الديداكتيكي، واللي غادي تكون الحصة الرابعة من حصص التلعيب لا جيميفيكاسيون، أي إنتاج موارد رقمية وتحويلها إلى لعب. في الحصة ديال اليوم غادي نتعلمو جوج ديال الحوايج. الحاجة الأولى اللي هي لي في هايلاينين، والحاجة الثانية هي كيفاش غادي نقدو ناجوتيو ان فيشي صون لهاد اللعبة ديالنا. أول حاجة هي غادي نجيو لهاد لا ديابوزيتيف ديالنا، بغينا اون فوا نحطو لو كورسور على هاد لا فورم هادي يتبدل ليها اللون ديالها. باش نحصلو على هاد النتيجة هادي غادي تتبعو معايا وغادي نطبقو لي زيتاب سويفونت. غادي نجيو لهاد لا ديابوزيتيف ديالنا، غادي نديرو ليها كوبيي ولا دوبليكي لا ديابوزيتيف. ابخي غادي نجيو لا تروازيام ديابوزيتيف، غادي نسيليكسيونيو لا فورم ديالنا وغادي نديرو اللون اللي بغينا. رومبليساج، نختارو اي لون، نقدرو نبدلو حتى اللون ديال الكتبة. غادي نرجعو لا ديابوزيتيف الثانية ديالنا، غادي نسيليكسيوني لا فورم، نديرو انسيرسيون، action, pointer avec la souris, créer un lien hypertexte vers la diapositive 3. OK. وغادي نجيو نشوفو لو ريزولتا. هانتوما دابا ملي غادي نحط الكورسور غادي تبدل اللون. دابا حنا بغينا اون فوا نحيدو الكورسور من لا فورم يرجع اللون للاصل ديالو اللي كان هو اللون الاصفر. وباش نحصلو على هاد النتيجة هادي غادي نجيو لهاد لا تروازيام ديابوزيتيف، غادي نسيليكسيونيوها كلها، مي افون غادي نجيو انسيرسيون، غادي نختارو هاد لا فورم وغادي نسيليكسيونيو لا ديابوزيتيف كلها. مزيان. ابخي غادي نجيو نروكولي وغادي نديرو اريير بلان وغادي نبدلو لاريير بلان ديال هاد لا ديابوزيتيف، غادي نردوها للبيض. فوالا. موراها غادي نمشيو لانسيرسيون، action, pointer avec la souris, créer un lien hypertexte vers la diapositive précédente. OK. غادي نمشيو نشوفو لو ريزولتا، نديرو ديابوراما. غادي نشوفو، شفتو اون فوا كنحيد الكورسور كيرجع اللون الاصلي ديالو. دابا ملي شفنا لي في هايلاينين غادي نمشيو نشوفو كيفاش غادي ناجوتيو ان فيشي صون لهاد لا فورم ديالنا. الوغ ليتاب سويفونت ديالنا هي غادي نمشيو لو نافيغاتور، غادي نقلبو على ان انغيسترور ويب غراتوي. غادي نختارو واحد من هاد لي زونغيسترور، انا غادي نختار هذا وغادي نبدا نسجل لا فوا ديالي. Bonjour, ceci est un jeu mathématique. غادي ندير enregistrer sur l'ordinateur، غادي télécharger et après غادي ندير enregistrer في البيرو ولا فين بغيتو تحطوه نتوما. après ما enregistré le son ديالي في لو دوسيي اللي اختاريت غادي نرجع الديابو ديالي، la deuxième diapositive, insertion, غادي نسيليكسيوني la forme, insertion, action, غادي
activer un son. On va sélectionner un autre son. غنقلب على لو صون ديالي. وغادي ندير اوكي. Ceci est un jeu mathématique. دابا غادي نشوفو النتيجة النهائية. غادي نمشيو لديابوراما. وغادي نسمعو الصوت اللي سجل. Bonjour, ceci est un jeu mathématique. وهكا الحصة ديال اليوم غتكون سالات. نتمنى تكونوا تعلمتوا شي حاجة جديدة، وإلى اللقاء.